الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله على أننا من أمته ومن أتباعه، نسأل الله الثبات على ذلك. قولوا آمين. هؤلاء الملائكة أيها الإخوة الذين قلنا المرة السابقة انهينا أوقفنا أبانا، وقف أبونا على باب الجنة ونحن أنهينا. هؤلاء الملائكة الذين وصفوا في القرآن بأوصاف كثيرة بوظائف متعددة، ولكن القرآن الكريم لم يصف لنا ملكا واحدا كم كان حجمه، إنما النبي صلى الله عليه وسلم قال عن جبريل أنه رآه قد سد الأفق. يا سيدي والملائكة أكبر من ذلك أيضا. هؤلاء بهذه الأحجام وبهذه الطهارة وبهذا النقاء وبهذه الملائكية التي فطروا عليها وبهذا النور الذي خلقوا منه أمروا أن يسجدوا لآدم. وصحيح هو سجود احترام وتقدير وليس سجود عبادة، لأن سجود العبادة كان لله، وكان إباء آدم قبلة لهم، وكونه كان قبلة في ذلك تشريف وأي تشريف لأبينا، ومن خلال أبينا تشريف لكل الآدميين. الملائكة يا إخوة عندما قال لهم الله تبارك وتعالى أنه سيجعل في الأرض خليفة والذي سأجعله خليفة هو نفسه الذي قلت لكم عنه إني خالق بشرا من طين، هو نفسه. فكانت كلماتهم التي تعرفونها أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. أبو إسلام ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. ماشي. حتى الملائكة يا سادة لم يذكروا من هذا الإنسان إلا الجانب المظلم، مع أن ربنا علمه أن هذا الإنسان من طبيعته كذا، بيزعل وبيزعلش، بيرضى وبيزعل، يعني في له حالات رضا، حالات غضب، ممكن يقتل بس ممكن يعبد. وماذا قالوا؟ ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. ماشي على بركة الله. أولا يا ساداتنا الملائكة، لستم وحدكم، حتى لو لم يخلق آدم لستم وحدكم الذين تسبحون.
إن كل ما في الأرض من شجر وجبال وسهول وبحار أعدها لسكن آدم تسبح بحمد الله. فآدم سيأتي إلى أرض فيها بحار وجبال وأشجار وفوقها سماء كلها مسبحة بحمد الله. ثم آدم سيأتي إلى الأرض وقد غرس الله في فطرته الإيمان. وآدم سيأتي إلى الأرض وسيكون من أبنائه أنبياء ومرسلون وشهداء وصديقون وصالحون، وليس فقط ذلك القاتل الشقي. نعم، منا من يقتل ويسفك الدماء ومنا من يفسد، هذا صحيح، ولكن لسنا جميعا. يا سادة الملائكة، أنتم قلتم ما قلتم، ولكن الله تبارك وتعالى الحكم العدل هو الذي دافع عن آدم وذريته، هو الذي جعل له الكرامة عندما قال لكم إني أعلم ما لا تعلمون. أنتم تنظرون إلى آدم بكذا وأنا أنظر، هناك أمور أنتم لا تعلمونها. آدم يا أيها الإخوة قالت عنه الملائكة هذا الكلام، وكان على الملائكة، أنا لا أقول كان يجب عليهم، لست أنا الذي أقول، إنما واقع النص القرآني وحوارهم مع ربنا يوجب عليهم أن لا ينظروا يا جمال فقط إلى طينتنا، إلى التراب الذي بدأنا منه، وإلى الطين الذي جبل، والطين اللازب الذي أصبح يدبك، وإلى الحمأ المسنون، وإلى الصلصال كالفخار. لا ينظروا لهذا فقط، كما لا يجوز فقط أن ينظروا إلى كما إنه بدأ هيك خلقنا إحنا بهذا الترتيب. أيضا ذرية آدم من نطفة، علقة، مضغة، ثم عظام، ثم كسى العظام لحما، ثم أنشأه خلقا آخر. كما درج أبونا، كان خلق أبينا بالتدريج، كان خلقنا بالتدريج. أيضا نحن لسنا نطفة فقط ولا علقة فقط ولا مضغة، إنما نحن خلق آخر. ما هو أنتم أيضا انظروا إلى أنت ونمي، نحن أيضا يا سادتي خلق آخر. نقرأ من المؤمنين شو ربنا بيقول: لقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. يا سلام. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة. ثم خلقنا العلقة مضغة. فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه. يا سلام. إذا المضغة تحولت لإيش؟ لعظام، فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر. إذا نحن خلق آخر. كذلك نحن الذين لم نكن شيئا نذكر، لم نكن شيئا. هل أتى على الإنسان حين من الدار لم يكن ما كانش شيئا، ما كانش شيئا يذكر ولا كان شيء يذكر. احنا تدرجنا، كنا شيئا فنفخ الله فينا الروح وجعل لنا السمع والأبصار والأفئدة فأصبحنا شيئا يذكر له ذكره.
له قيمته، له مقامه، له دوره، وله مهمته. هكذا هذه الحقيقة. فآدم عليه السلام، أرجو أن تنتبهوا لهذا النص يا مؤمن. آدم تولاه الله وحده منذ البداية. يلا روح للبداية. أولا آدم كان موجودا في علم الله قبل أن يقول للملائكة أن يأتوا بقبضة الطين تراب. كان موجودا في علم الله ولم تكن الملائكة تعلم. وكل ما سيكون من ابن آدم منذ أن كان في علمه من الأزل إلى أن يبعث ويقابله يوم القيامة معلوم لله بدقائقه. ولذلك هنا أدخل جملة لابد منها. الله تبارك وتعالى قدوس. نعم، قدوس الذي تقدست اسماؤه، طاهر طهرت اسماؤه عن اي نقص يعتريها. هذا الاسم ورد مرتين في القرآن الكريم. مرة في سورة الجمعة، نعم في الجمعة والحشر فقط. لكن الاسم الآخر السبوح. سبوح هذا لم يرد في القرآن الكريم، إنه ورد في السنة الصحيحة. وكان النبي عليه الصلاة والسلام يذكر هذا سبوح قدوس. سبوح صفتين مبالغة للتنزيه، يعني أعلى مراتب التنزيه. سبوح قدوس. القدوس يا سادة في المرتين سبق باسم الله الملك. أي أن الملك اسم الله الملك، المالك لكل شيء وغيره لا يملك شيئا. اسم الله الملك عندما يقرأه ابن آدم قد يظن أو يتوهم أن هذا الملك العظيم يعتريه شيء مما يعتري الملوك. ابن آدم في مرات تصيبه هبل. وربك جل جلاله يقول رحمك الله هو الملك، ولكن انظر إلى أنه ملك قدوس. ملك تنزه في ملكه وفي ملكوته عن كل ما لا يليق بذاته جل جلاله. وأنتم يا إخواننا الملائكة عليكم الصلاة والسلام، الله تبارك وتعالى قال إني خالق بشرا من طين، ولا واحد منهم حكى. ماشي الحال، يعني في النص القرآني مش اعتراض، مش اعتراض بالأحرى، ما سألوش. هنا إني جاعل في الأرض خليفة، جاء الاستفسار أتجعل فيها ما يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. طبعا الملائكة ليست فيهم صفة النحن، هذه التي ابتلي بها الشيطان وابتلي بها فرعون وابتلي بها بنو إسرائيل وابتلي بها بعض الطواغيت. لا، ما عندهمش. إنما كأنهم يسألون ربنا يا رب وأنت المجيد العظيم الجليل الملك، إن كنت تريدهم عبادا يعبدونك فنحن هنا نقدس ونسبح
بل ألهمنا التسبيح كما يلهم غيرنا النفس. وهذا ما قاله، خلينا أرد الأمر لقائله وليس لي أنا. كنتم تصلوا عنك. نعم نعم. فهم كما قال الزجاج رضي الله عنه عن الملائكة مجرى التسبيح منهم، يجري التسبيح منهم كجري النفس منا. فكما أننا لا نفتر عن النفس وإلا جرى ما جرى، هم لا يفترون عن التسبيح. هذه هم هكذا. نعم هم مسبحون بحمد الله. وإذا أخذنا كلمة التسبيح حتى ننتهي من هذا الأمر نمشي. تسبيح القرآن الكريم ورد كثيرا، ورد في مطالع الصور بكل يسيد الأفعال، ورد بالفعل الماضي والفعل المضارع وفعل الأمر، وورد بالمصدر بكلها. سبحان تنزيه، يوم ما تقول سبحان مفعول مطلق، تعرف شو يعني مفعول مطلق؟ ليش اسمه مطلق؟ هو غيره من المفاعيل. شو اسمه؟ مفعول به، مفعول فيه، مفعول لأجله، مفعول معه، مش هيك؟ هذا فيش شغلات من النوع هذا مطلق. إذا أسبح تسبيحا لا يليق إلا له. سبحان الله لا يليق إلا لله تبارك وتعالى. وجاء فعل سبح لله، وجاء يسبح لله، جاء سبح اسم ربك الأعلى. جاء ورد حتى السور المسبحات جاءت ما شاء الله. يا سيدي أعلى مرتبة من مراتب التوحيد هو تنزيه الله دائما، تسبيحه. ولذلك من أروع الكلمات وأعلاها ثوابا وأجرا أن تقول سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وإحنا ذكرنا لكم البيت رجع النبي على بعض البيوت في حج قاعد تذكر الله، الناس كان مسبح صبار أو بتعد، كلا إني قلت آنفا كلمات هي أعلى مما تفعله، أكثر أجر. قلت سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. هذا هو التسبيح. نعم الملائكة تسبح الله عز وجل. ولاحظوا الزجاج يقول التسبيح منهم كمجرى النفس، يجري منهم التسبيح كما يجري منا النفس. وفي علاقة بين التسبيح والنفس؟ تعال نشوف. سبح أو سبح هذا مصدرها السين والباء والحاء. تجد أن الطير في الهواء سابح، الأفلاك تسبح، الذين في البحر يسبحون، كلهم في فلك يسبحون. فهم يا سيدي يسبحون ويسبحون.
أنا بسأل سؤال العلاقة بين التسبيح والنفس. أنت عندما تكون في سباحة ما الذي تحتاجه؟ النفس. ونحن في هذا الكون، في هذه الحياة نسبح. إن لك في النهار سبحا طويلا. نحن نسبح ولا بد لنا من النفس الذي نستطيع به أن نستمر في سباحتنا. والنفس هو تسبيح الله. لغة الكون أو ذكر الكون. أنت والكون أصدقاء. اللغة التي تتفاهم أنت بها مع الكون هذا التسبيح. أنت تتقنها والكون يتقنها. لأن هذا التسبيح كما يقول العلماء تسبيح خلق. شو يعني تسبيح خلق بلال؟ عندما ترى هذا الخلق بإتقانه وبدقته لا تملك إلا أن تقول سبحان الله. فهو تسبيح معرفة. إن الذي يعرف دقة صنع الصانع ويقترب في معرفته من ذلك لا يملك إلا أن يقول كلمة سبحان الله. كما أنه أحيانا يكون تسبيح ضرورة. شو يعني ضرورة؟ أو تسبيح شبه عادة. الملائكة بتلاقيهم بيسبحوا وهنالك من عباد الله. طبعا الكون كله مسبح مفطور على التسبيح لا يفطر. هنالك من خلق الله أيضا من تعودوا أن يذكروا الله عز وجل وأكرمهم الله عز وجل بأنهم يا جمال إن ناموا ظل إذا بقيت ملائكتهم تسبح والثواب لهم بإذن الله. متيقظ مسبح نائم مسبح فهو مسبح بعون الله في كل حال. هؤلاء الملائكة قالوا ونحن نسبح. اقسم بالله احنا الثانيين بنسبح. اليوم كيف نقدر نقول لسيدي جبريل عليه السلام يوم القيامة انت صادق والملائكة صادقين، انتم اسياد المسبحين. بس والله عنا مبين الكيف يوم القيامة وهو واضح. يوم القيامة يا سيدي يا جبريل لا انت ولا اي ملك من الملائكة وقف او خر ساجدا امام العرش ليشفع للدنيا كلها. انما هو الانسان عندما خلصت نفسه من حظ نفسه. انه محمد عليه الصلاة والسلام. محمد الذي سمي بهذا الاسم لأن كل من يعرفه يحمده، وهو أحمد لأنه أكثر خلق الله حمدا لله. فهو إنسان، جبريل إنسان، لا والله إبراهيم إنسان، نوح إنسان. بس والله يا سيادي يا ملائكة هؤلاء كلهم أسيادنا الأنبياء المعصومون كلهم أبناء آدم. ولذلك بعض المشايخ شو يقولوا، يعني صحيح انه رواية شوي فيها مقال في الحكي الكلام، لكن بيقولوا أتدرون لماذا تنزل الملائكة ليلة القدر؟ ليش على رايك؟
قال لأنهم كأنهم يأتون للاعتذار من بني آدم. فعلا فيكم وفيكم. سادة الكرام، الملائكة قالوا وربكم قال، وقول الله هو النافذ. من الذي تمرد على قول الله بعد أن قال إني جعل في الأرض خليفة؟ قال وتجعل، وعلم آدم الأسماء كما عرفتم، وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة. عرفنا أن الأسماء إيش؟ اسماء الأشياء، ما هيش لازم الملائكة يعرفوها على فكرة، مش لازم تهم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم يكتمون. ثم الملائكة بكتموا شيء، ولكنها يا إخوة من البداية، من البداية، وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. قيلت للملائكة ومن باب أولى أن تقال لباقي المخلوقات. فإن كنت تظن أنك تختبئ فاسمع، انظر إلى أبيك الآن، هل أغنى عنه اختباؤه؟ آدم عليه السلام بعد أن أسجد الله له الملائكة، الآن سنأتي إلى اختباء أبوه، كيف أبونا بتخبى بعد أن أسجد له الملائكة. قال يا آدم وزوجه، وعدناه للمرة السابقة كيف ورا بعض. خلقه بيده، عدوا معي، خلقه بيده، جبل طينته وصور صورته، حتى صار في أحسن تقويم، ونفخ فيه من روحه، وجعل له السمع والأبصار والأفئدة، علمه ما به تكون خلافته، أخبر الملائكة ما لم يعلموه بأنه ليس بالضرورة أن يعرفوه، خلق له زوجة من ضلعه كما هو في الأحاديث الصحيحة. وقلنا لماذا الضلع؟ والحديث النبوي بيقول خلق استوصوا بالنساء خيرا فإنهن خلقن من ضلع أعوج. وقلنا لماذا ضلع أعوج؟ خلقت من ضلعه القريب من صدره كما هي الروايات، وأنتم تعلمون جيدا أن أضلاع الصدر عوجاء منحنية، من هنالك خلقت المرأة، لأنها دورها الانحناء على الإنسان تربية، كما أن هذه العظام تنحني على القلب حماية. هذا هو. إذا ليس الضلع تبخيسا بمين، إنما هو رفع جدا لقدرها. لا أحد يستطيع أن يحنو على الإنسان إلا هي تربية ورضاعة. أما أنا وأنت فنستطيع أن نحنو على الحجر ونحن بالشكوك نخبط فيه، أو نحنو على الدبش مشان نبنيها، هاي شغلنا، نهندس بيوت، نهندس كذا، ولكنها هي التي تخرج الإنسان. هذا ما الدور الذي جعله الله لها. نعم تحنو على طفلها كما يحنو
تحمل أضلاع الصدر على القلب. نعم هكذا فهمت انه عود. لا ما ينش عود تمام. كذلك يعني يوم حتى اليوم ما زال بعض المشايخ خاصة إخواننا السلفيين رضي الله عنهم يعني بيحكوا عن إنه المرأة ما فيش ممنوع تبقى موجودة لا في برلمان ولا في بلدية ولا في مطرح، لأنه خلاص ما أفلح قوم ولوا أمرهم امرأة. يا جماعة غالبية العلماء بيحكوا عن إنه هذا الحديث قيل في مناسبة معينة به بنت كسرى. ليش بنات المسلمين نقيس على بنت كسرى؟ ليه؟ هذا يا علي زيادة. بنت كسرى تدخلنا احنا. وكان فيما قاله النبي صلى الله عليه وسلم يا جمال بشرى للمسلمين، وليس حرمان النساء من دور قد لا تستقيم الحياة إذا منعت منه. لا تولت هذه البنت مرة يوم في فارس فقال خلصوا الجماعة ما أفلح قوم ولوا أمرهم امرأة. هذا هو الذي يشير إلى هذا الحادث زي ما يقول العلماء المحققين بالذات. تنعمم على بنات المسلمين ليش؟ ما الداعي؟ واللي بيسمع فتاوى تأديب النسوان فاضربوهن، انا بطلع على الشيخ ويقول فاضرب انه في يده قربان. يا شيخ مش فاضرب يا زلمه فاضربوهن يا شيخ. لو تتبع وشوف فيش يعني هذا اللي بيقول فاضربوهن ربك عز وجل شيء. النبي عليه الصلاه والسلام لم يضرب بيده احدا قط. مش بس هيك، المسلمين الصحابه والتابعين عندما فسروا هذا الامر قالوا الضرب يكون بالسواك بدون ايذاء. عطاء شو بقول؟ حتى هذا انا اكره الضرب. ايه شو الكل في عطاء؟ قال شو بتفكروا انه يعني هو الضرب فريضة حتمية؟ يعني مين كان برضه بتلاقي في يعني نعوذ بالله يعني بمشيش على الله لا بنضرب ولا عبالنا يا عمي ماشي. المهم ليه والله لو ابونا ادم مسج العصاب الجني وبلش لحوائم يا همايل تعدل. ليش؟ بناء على الافتراء اللي كثيرون بيفتروا على امنا حواء وهي اللي قالت لادم اعمل كذا. اذا لما ربنا بيقول فازلهما الشيطان عنه اثنين ووسوس له بس فازلهما الشيطان عنه ووسوس له ولو فازلهما الشيطان عنه. شو دخلها هي؟ ما علاقة حواء بهذا الأمر؟ برضو على كل. بعد كل هذا المسلسل التكريم وبعد أن زوجه من أمنا قال له اسكن أنت وزوجك الجنة. عرفوا يا إخواننا على الجنة تماما، بين له الجنة شو فيها. والتعريف الموجز جاء في سورة
طه إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى فوسوس له الشيطان. هذا هو الإنسان. هذه أول قضية يجب أن نتعلمها في الجنة. واحد، عد إبراهيم معي، أن لنا عدوا اسمه الشيطان، هو الذي يسمى عدوا على الحقيقة، وغيره لا يسمى عدوا إلا من باب المجاز. أيوة، سوى الشيطان يسمى خصم، يسمى عدو مجازا. السبب واضح، لأن عداوة غير الشيطان قد لا تدوم، عداوة هذا دائمة. فالذي يستحق اسم العدو هو هذا. أول قضية تعلمناها. القضية الأخرى قال فكلا منها رغدا حيث شئتم. هذا النعيم الواسع بحاجة إلى شكر، ومن طبيعة الشكر يا أبو إسلام ماله أن يبقيك متذكرا، يعينك على أن لا تنسى. آدم عليه السلام نسي. ماذا نسي؟ القرآن الكريم يقول ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي. نسي. هل كان عنده قوة يصمد ويثبت؟ قال ولم نجد له عزما. هذا الإنسان اللي ربنا بكل هاي الجنة مفتوحة قدامه، كل من حيث شئت ولا تقرب هذه الشجرة. يا اخواننا هذا أوضح أنواع التحريم، ولا لا يا محمد؟ هكذا. وحتى في رسالة محمد الأخيرة التحريم القطعي هكذا. تحريم يوم الشيء يكون محرم تحريم قطعي بحيث لا يكون هنالك أي شبهة تصرفه عن التحريم. كذلك الواجب وجوب قطعي بحيث لا يوجد أي شيء يصرفه عن الوجوب. ولهذا السبب هنا نقف ملاحظة قبل مثل ما أبونا يوكب صحته عليه الصلاة والسلام. في إخواننا شيء محرم لذاته، هذه الشجرة جعلها الله عليه محرمة، أتوكلش منها. طب وإذا كلت بتضيع، وفي شيء محرم لغيره، في أشياء محرمة لغيره. مثلا الزنا محرم شو؟ لذاته. النظر محرم لغيره. مش النظر المحرم بقدر ما ستؤدي إليه النظر. شيء انتبه، ماشي نفصل الآن بس انتبهوا هذه القاعدة الأخرى. وما حرم لغيره يباح عند الحاجة، وما حرم لذاته
يباح عند الضرورة. صار في عندنا شغلتين، ضرورة حاجة. هذا الضرورة والحاجة منين احنا ماخذين؟ من مقاصد الشرع التي ذكرها العلماء، وهي الضرورات والحاجيات والتحسينيات. فغض البصر حرام بحاجة لأن يكشف الطبيب على مريضة ما فيش غيره. هذا الحرام لهذا الطبيب صار ماله مش حرام. طلع العورة بقيت عورة، والنظر إليها بقي حراما، والذي سقط عن الطبيب هو الإثم. بنص القرآن الكريم، اسمع لي، فمن اضطر يلا غير باغ ولا عاد فيصبح مباحا. ايه؟ قال فلا إثم عليه. هو حرام، ولهذا السبب هو حرام. ده السبب إذا أخذ أكثر من الضرورة، هذا اللي أكثر من الضرورة حرام. لا مش معنى إذا في إباحة للضرورة يصير خيمة يصير لا. فمن البداية في الجنة عرفنا أنه في حرام، وعرفنا أنه في واجب عرفته الملائكة، وعرفوا إبليس، وعرفوا آدم، وعرفوا كله. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. إبليس كما تعرفون خرب بيته من ايش؟ عندما واجه أمر الله القطعي بالنظر إلى ما بينه وبين آدم من أفضلية. في أمر قطعي، عندما يأتي الأمر القطعي العقل بالكل الله يعطيك العافية خلاص. عشان مرة ذكرت لكم حتى في هذه سورة البقرة سنمر عليها، إنه العقل أحيانا بيقول لك كذا، بس الله بيقول شيء ثاني. خلاص هذول اللي بدنا نسأل حكومة الله صح. حتى في نادري كون مآتي بالآية، واحد من الصحابة كان النبي يحب الزراعة، واحد من الصحابي بكل النبي أصلا بعد ما شوه شاه ناولني زراع، ناول خذ، وقال له ناولني الزراع، ناول الزراع، ثم قال ناولني الزراع. قال يا رسول الله وهل للشافي إلا ذراعي؟ فالنبي صار يضرب على رجله على ركبته، وشو يقول؟ ليته سكت، ليته سكت، ليته سكت. الشاء كمذراع لها اثنين، نعم، بس قد زي ما بده الله والنبي. إذا النبي بيقول ثلاث تصير ثلاث. هات يعني هات، سيبك من اللي داير عليه. قال لك هات، والله كان أخذ الثالث والرابع والخامس والعاشر. ايه هي هذه أول مرة بيعملها النبي عليه الصلاة والسلام. مالكم أول مرة بيعملها يا جماعة الخير؟ واحد بيجي يعزل النبي، واحد معه شاف على بطن الجار، قال له يا رسول الله عندي شوية ما نذبحها وعندنا رغيف ما نعمل عليه فتيش نعزمه عليه خلاص. مرته قالت تروح بتجيب النبي أخرى وبكر معه يعني أخرى واحد. النبي وقف على صخرة الخندق وقال يا أهل الخندق أخوكم يدعوكم لطعامه.
روح المرة قال لها النبي قالت له بك وبك وبك انت اللي فوق. قال لها مستورة مش انا اللي ناديت، النبي اللي نادى. قال ما دام نهدى بصير جيب كتم لسك. فأصدر اللي كان في الخندق كلهم 14,100 اللي على الخندق بيشتغلوا، 100 هنا و100 هناك. وكان له في رواية بيقول له وزع على أهل المدينة وكل أنت وعيالك. شاء زي ما بده الشاة وزعت، شو تساوي؟ السبب لأن الذي خلق الشاة هكذا الله، الذي يجعل فيها البركة أنه يا جابر الله عز وجل. يجي على بير خندق صحيح له في ليش هذه في الحديبية لاش فيش فيها باكي فيه هنا مي. فقال له معطوني مالكم مال طويل باختصار. فورت ماء، شربوا وتوضوا واغتسلوا واسودوا. سيد الامر هذا خارق للعاده يعطيه الله للنبي والرسول عليه الصلاه والسلام. ونبينا صلى الله عليه وسلم اعطي من هذه الخوارق التي تراها العيون وتسمعها الآذان، أعطي. ولكن معجزته العظمى هو هذا الكتاب. تلك معجزات تنتهي بموت النبي والرسول، وهذا هو المعجزة الخالدة الباقية أبد الآبدين حتى يرفعه الله تبارك وتعالى. وزي ما قلت لكم مهمة هذه الأمة لا ينتهي حتى يرفع القرآن الكريم، لأن أمة بدأت مهمتنا بالكتاب. كيف الأستاذ سيد قطب بيقول رحمة الله عليه أمة تخرجت من خلال نصوص كتاب. ينتهي دورنا بانتهاء الكتاب حتى ننهي. صلوا لي على النبي. توكلش أكل شيء عرفنا إنه معناها بنسى، معناها يضعف أحيانا أمام الإغراء. هذا هو الإنسان. هل بعد أن أنزل الله يا إبراهيم آدم إلى الأرض هل هذا الضعف وهذا الضعف أمام الإغراء وهذا النسيان نسخ من ابن آدم أم بقي معه؟ طيب ما دام بقي مع الإنسان على رأيكم هذا من ضمن ضرورات الحياة أم لا؟ ما بلاش نحكي عن النسيان وأهميته في حياتنا. بعطيك مثل يعني والله لو اني اسأت الى التساءل لو فيش نسيان وايمان وين بنروح؟ فجاء الايمان والنسيان من فضل الله علينا. نهايته ادم نسي، ادم ضعف، ادم خلق من ضعف، خلق ضعيفا. آدم استعجل، خلق الإنسان من عجل. هكذا آدم أكل. باختصار ما الذي جرى؟ بدت لهما سوآتهما. يا اخواننا هذه هي طبيعة الحرام. الحرام يا سادة يكشف السوءات. ارتكاب الحرام او التفريط في الواجبات يكشف السوءات يا محمد.
لا يكشف القبل والدبر فقط، إنما يكشف السوء بالعموم، يكشف سوءة الضعف، سوءة التخلف، سوءة الجهل، سوءة الفرقة، سوءة الهزائم، وهكذا قيس كل أنواع المساوئ التي تصيب المجتمعات والأفراد. المعصية تكشفك أمام كل هذا الضعف والخراب والانحلال. بدت لهما سوآتهم. هكذا. طيب عرفنا انه المعصية هي نتيجتها. اللي حصل من ابوينا فطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. هذا الخصف كيف خصف يعني؟ زي ما تقول بنتش من هين ملهوك في لهفة يأخذ هذا الورق من هنا يغطيان السوء. فطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى. في سورة اللهم صل على محمد الأعراف في نص عجيب. آدم يحط على حاله من ورق الجنة ومتخبي بين الشجر، بحاول يتخبى ويغرق. وين يا آدم؟ وناداهما ربهما. لك أن تتصور تلك اللحظة التي يتردد فيها كلام الله في جنبات الجنة. ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. طلع آدم علمنا الدرس. إذا أخطأت يا بني فدعك من معاذيرك. والله أنا نسيت، والله مش عارف كذا، والله. آدم لم يقف وراء معاذيره ويقول يا رب أنت جعلتني ضعيفا، وجعلتني أنسى، وجعلتني أجهل، وجعلتني أستعجل، وجعلتني ضعيف وأخضع لك. ترك كل ذلك وراء ظهره وقال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن. ظلمنا أنفسنا. ولهذا السبب أبونا أدخل تلك الجنة لكي يعلمه الله ويدربه، لكي يعلمه ويدربه على خلافته في الأرض. الآن عرف كل شيء بعد أن علمه الأسماء. بقي هنالك أشياء عملية يجب أن يمارسها، يشوفها. بقي هنالك دروس عملية. نسي عمليا، نسي، ضعف عمليا، انخدع بإبليس عمليا. مع انه بعض الروايات الصحيحة بتقول يعني انه إبليس يعني، وهنا هو أكبر عذر آدم لو بده يعتذر يقول ترك آدم الأعذار وراء ظهره. قال ربنا ظلمنا أنفسنا. أعلى مراتب العودة إلى الله هي الاعتراف. الاعتراف يا سادة معناه الافتقار. ربنا ظلمنا أنفسنا، كأنه يقول يا رب
أنا المذنب وأنا الظالم لنفسي لأني أنا أفتقر إليك، ليس لي سواك، أنت تفعل ما تشاء. طيب بعد هذا الكلام الشيخ جابر وهذا الاعتراف الصادق الذي علم الله أنه صادق، ولم يقل له يا رب هذا اللعين أقسم لي بالله إنه صادق، إنه بده ينصحني، وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين، تحلف في أيمان. في بعض الروايات بتقول إيش؟ أن آدم استغرب، بدأ يتردد، لكن معقول في واحد يحلف بالله كاذبا؟ معقول؟ في هذا اللعين فعلا. ولذلك يا سادتي اليمين الكاذب في الإسلام اسمه اليمين الغموس. لماذا سمي غموسا؟ لأنه يغمس صاحبه في جهنم. كذب. يمين الغموس قريب للكفر. نختم بالصلاة على النبي. خلاص آدم اعترف. بعد ما اعترف وأنا وياك نعترف زي ما اعترف أبونا، النتيجة يا أبو القيم بعد ما أبوك آدم اعترف بذنبه قال أنا خلاص ظلمت نفسي، ظلمنا أنفسنا، قال الله له أنا اجتبيته ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. ما دام اعترفت أنا بتوب عليك واصطفيك وبهديك وهات ايدك توريك. هداه هداية التوفيق. الذي هداه هو الله. ثم اجتباه فتاب عليه وهدى. هذا هو أبونا. مش تقعد تقول لي بكرة إنه والله أنا عارف، لا يا سيدي غلطنا، اللهم إنا ظلمنا. هذه توارثها الأبناء عن أبيهم آدم من الأنبياء. أخونا يونس عليه السلام، نبينا يونس عليه السلام في قلب الحوت في الظلمات، لا إله إلا أنت، فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وذنوني إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه. شو بالك يعني نقدر عليه؟ بالك يعني يوم ما طلع وركب في السفينة ظن إنه ربنا بدوش يقدر له؟ لا يا سيدي. فظن أن لن نقدر عليه يعني أن لا نضيق عليه. قدر عليه ضيق عليه. أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ولهذا السبب ننتبه لهذه الكلمات اللي يعني قدر عليه ضيق، لأن لن نقدر عليه ضيق عليه. يقصد الرزق لما يشاء ويقدر يضيق. فيا سيدي هذا هو أبونا، تعلم الدرس كاملا ونحن تعلمنا من خلاله هذه الدروس. أنا بسأل سؤال: هل
تاريخنا قبل الوصول إلى الأرض كان تاريخ تعليم دسم أم لا؟ إذا أعيد أخرى مرة، تاريخنا سبق بمجيئنا للأرض عندما علمنا الله في الجنة، وعندما أكرمنا بسجود الملائكة لأبينا. تاريخنا الثاني اللي هو التاريخ المؤقت، الماضي تبعنا. في إن ماضي وين إبراهيم؟ بكى غاد في الجنة. وفي ماضي من يوم ما أبونا نزل إلى الأرض. طلع يا سيدي الحاضر يا جمال. لاحظ ما هذه الدنيا، مش هذا هو الحاضر الدنيوي. انظر، الحاضر ليس هو إلا ثواني أو ثانية. عندما تمر الثانية هذه تصبح ماضي. فالحاضر بين المستقبل والماضي ضيق. هذا حاضرنا، ومستقبلنا الدنيوي غدا إلى أن يكون القبر، ومستقبلنا السرمدي الخالد يوم أن نبعث. فعندما نبعث نريد أن نبعث وقد اجتبانا الله وتاب علينا وجعلنا من المهتدين إن شاء الله تبارك وتعالى. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله.